السلام عليكم ولاد بلادي وبنات بلادي. اولا يعطيكم الصحة على ال partage تاع الفيديو ما قبل الاخير تاع زلابيه بوفاريك الجزائريه، بارك الله فيكم. ثانيا جاوني بزاف تعليقات من عند السناغيله، من عند الجيران، من بينهم انا خيرت زوج فقط. وحده تاع ام شنطه. علاش ام شنطه؟ لانه اسمها مغربية ودمي سعودي. قالت لك يا سيدي حنا ماشي سراقين زلابيه، عارفينها ديال الشام ومصر والاندلس، اللي ديالنا واللي ديال الناس اخرين نعترفوا به. شوف سيدي، خلات الزلابيه ودات كاع الاندلس. نبدا لك بالزلابيه. اولا الزلابيه تاع الشام ومصر ما عندها حتى علاقة بالزلابيه تاع الجزائر، لا من بعيد ولا من قريب، لا شكلا ولا صوره، لا ذوقا ولا اي حاجه، ما عندها حتى علاقة تاع الجزائر. تاع الشام هاي اللي كيما راكم تشوفوا فيها يسموها العوامه. اما تاع مصر هاي ليك كذلك، انا حطيت لكم تاع مصر وتاع الشام. تاع مصر تجي يزينوها بالشوكولاته، يجي مدورين هكذا، يزينوها soit بالسكر sucre glace، soit يديروا لها chocolat، soit le sucre هكذايا. donc ما عندها حتى علاقة بزلابيه بوفاريك الجزائريه، ما كان لا تخرطي علينا. ثانيا حنا في الجزائر عندنا هاد النوع تاع اللي يسموه هما زلابيه في مصر وفي الشام. في مصر يسموه الله اعلم ذوق القاضي، الله اعلم، او بصمة القاضي، او المهم حاجة فيها هكذا القاضي. والشام يسموها العوامه. حنا عندنا في بلادنا خاصة في قسنطينة والشرق المقرقشات، هذيك تشبه نتاعهم، تشبه تاع مصر وتاع الشام. اما البقية ما عندهم حتى علاقة بزلابيه بوفاريك الجزائرية elle est unique، اختراع جزائري، تركيبه جزائريه، recette جزائريه، سوس مكانه المروكيه. نولي لك في الاندلس، اجي لعندي لل live، والله العظيم غير ندير لك live مخصص على الاندلس. مراركا ما عندكم حتى علاقة بالتاريخ، التاريخ النظيف ما تسالوا فيه لا جمل ولا ناقة. الرعد. خطيك الاندلس، خليه الناس الاندلس، خليه الناس موريتانيا والجزائر، الناس اللي فيها الرجالة تاع الصح. اما انت كنت الشكام والشيات تاع الاوروبيين، ما عندك حتى علاقة مع المسلمين. اما التعليق الثاني اللي اثار اهتمامي، واحد يجاوبني وش يقول لي في التعليقات، قال لي حنا في المروك عندنا منطقة بوفاريك في طنجه. او لا impossible، ما يمكنش، ما يمكنش impossible. انا كنت على بالي باللي راك تكذب، و il faut pas تكذب، faut pas تكذب. رحت على سعدي وسواد سعدي، قلت والله غير نروح نعلم لهم شوية في شوية بلادهم كيفاش عامله. alors نهضر لك المناطق اللي قريبه من البحر عندك انت في بلادك يا المروكي يا الكذاب. مالاباطا، مرشان، الجبل الكبير، بوخالف. alors اما les quartiers qui sont très connus، يعني الاحياء المعروفة، قال لك يا سيدي مسنانه، بني مكاده، العوامه، السواني، البرانص، زياتن. شي هذا؟ وش هاد الاسماء المراركه؟ وعندك قال لك المناطق اللي فيها touristes، اللي فيها الالماني والامريكاني والزبنيولي وهذوك اللي يجوا لعندك راك تعرف يديروا فيك واش يحبوا. لا علينا. قال لك المدينة القديمة، سوق برا، مرشان. اما قال لك المناطق اللي جديدة، parce que هذيك المناطق القديمة، طنجه الباليه حوجي، المجمع الحسني، مغوغه، اكزنايا. اكزنايا، شد الاسماء. المهم هذا واش عندك في طنجه، ما تزيدش تكذب. بوفاريك جزائرية، وما كان حتى دولة في العالم عندها كلمة تاع بوفاريك. وباغا اختي غنغوت.